سلام سلام البنات، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. شوفوا يا البنات، malgré راني عيانه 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 بالبزاف، صح هكا كنت جيتكم بهاد la routine. قلت والله ما نرقد غير الا صورت لكم la vidéo هذا تاع اليوم، نطلع لكم به ال moral وندير لكم به شوية courage قبل رمضان هكذا ونروح نرقد، parce que vraiment vraiment بزاف عييت اليوم، la journée كاع ما قعدتهاش. انا اول حاجة هنايا، هذه البارح في الليل كانت وقيله نقدر نقول لكم 10 تاع الليل هكاك، 10:30. واش ندير انايا؟ رحت شديت هذا البيفي تاع الكوزينة انيمو، كيما راكم تشوفوا فيه كان marron. حبيت نضرب شوية على الكوزينة هكذايا نضويها ان شاء الله، وربي يضويها علينا وعلى امه محمد. صبغتو هنايا كاع يديك في الليل هكذا كاع على برا، هذيك ال carcasse تاعو complet، ومن بعد رحت نرقد. ومن بعد هذيك الصباح كي نوض على بركة الله، شوفوا كيما انا هنايا هذوك القفالي تاعو اللي نفتح بيهم، هذوك حابة نديرهم في ال noir، خليتهم هما الاخرين. قلت لكم كي نوض الصباح اليوم الجمعة على بركة الله، شديت هادو المرافع اللي ندير فيهم les épices، voilà، وتاع les papiers mouchoirs، papier aluminium، papier cuisson، زدت اصبغتهم تاني blanc. قلت لكم راني حابة نضرب الكوزينة هاد المرة كاع في ال blanc باش تجيني شابه. درت لهم كاع première couche، première couche، première couche، ومن بعد رحت طيبت الفطور. حبيت هنا نفكركم برك بالكرانطيطه، كنت درتها معكم déjà في القناة تاعي، حبيت برك نعاود نفكركم فيها، تاع القدرة بزاف بزاف بنينه يا البنات، نتمنى تجربوها. هنايا درت 6 كيسان ما بكاس حليب وشكاره complet تاع الكرانطيطه، درت لها 4 حبات بيض، الملح، شوية كمون وشوية نتاع الزيت هكذايا، وبديت نخلط فيها مليح. ومن بعد حطيتها على النار حتى تعقدت لي كيما راكم تشوفوا. كي تعقدت لي مليح ويعني وحسيتها باللي طابت، كنت نقصت النار وقاعدة نخلط بها بال fouet باش ما تتلاصقليش. زدت لها هنايا وحده la levure chimique وضربتها مليح بال batteur كيما راكم تشوفوا، يعني ضربتها بالطبع بال batteur، ومن بعد حطيتها في سنيوه ودخلتها لل four. نعاود لكم la recette: 6 كيسان ما، كاس حليب، وشكاره complet تاع الكرانطيطه، درت لها الملح، فلفل، plutôt الكمون، قلت لكم راني عيانه، الملح، الكمون، نص كاس نتاع الزيت وربع حبات بيض. طيبتها في طنجره، خلطتهم كاع يديك، ومن بعد شعلت عليها، طيبتهم كيما la sauce béchamel. قعدت نحرك فيها مليح، ومن بعد تيك درت لهم la levure chimique وحده برك، خميره تاع الحلوى، ضربتها بال batteur، ومن بعد دهنت هنايا سنيوه وفرغتها لداخل ورميتها في ال four طيب حوالي ربع ساعة من التحت وربع ساعة من الفوق حتى تعطيني التحميره اللي راني نحوس عليها. هذا ما كاين، تسمى نص ساعة وانتي وجدتي الكرانطيطه تاعك. واش نقول لكم يا البنات، تجي تهبل تهبل تهبل، تجي genre كريمة كيما la sauce béchamel هكا، تجي هايلة هايلة، ما ديرش هذيك القشرة اللي تجي من تحت في السنيوه. ومن بعد انا كي كملنا حنايا الفطور، غسلنا الماعن تاع الفطور، شديت انا هذه البومبا هذه تاع الالوان كيما راكم تشوفوا فيها، رحت شريتها عند هذا اللي يبيع الدوزان تاع كيما حنا نقولوا لهم المزابي، هذاك ال quincaillerie، شريتها عليه وزدت فشفشت كاع يديك هذاك لينيمو تاعي باش يعطيني اضاءه شابه عليه. هنا تاني كنت شريت صبيغه صغيره، باطه صغيرة برك في ال noir، زدت صبغت هذوك اليدات تاعو. ومن بعد رحت صليت الظهر، كملت الظهر، ومن بعد بابا malheureusement مع التعب اللي كنت فيه بابا طلبني في الخفاف. جيتكم يا البنات بواحد الخفاف يهبل يهبل، خفاف بالبيض. وش نقول لكم، يعني سيتو هكذا من راسي tellement كنت عيانه، قلت ندير هكا هكا هكا، ايا démarrit فيه، مع الاخر خرجت لي النتيجة ولا اروع. درت كيله سميد الرطب كيما شفتوني بزوج كيلات فرينه، زدت له شوية ملح، مغرف كبيرة نتاع السكر، وزوج مغارف خميره تاع المطلوع، وحده la levure chimique مع زوج حبات بيض. كيله راكو تشوفوا فيها كيما هادي تاع الفرينة، السميد الرطب plutôt، مع زوج فرينه، ودرت له 1.5 نتاع الماء. يعني كي نديرو واحد سميد وزوج فرينه، 1.5 ماء، 1.5، يعني هذا هو الكيل، يعني هكذا خاصة للمبتدئات. الملح bien sûr قلت لكم، مغرف سكر، زوج مغارف خميره تاع المطلوع، وحده la levure chimique. انا هنايا درت plan de travail، voilà، هنايا وبديت كي تعجنت لي في ال pétrin مليح، بديت نرفدهم هكذايا des boules صغار ونحطهم يعني باش يرتاحوا، ومن بعد تجيني الخدمة سهلة هكذايا. هنايا كانوا كامل دايرين la sieste، كنت غير وحدي في الكوزينة، صافي كنت نخدم وحدي، يعني كنت في غرضي ماشي ب la pression ولا، malgré كنت عيانه وشحال تمنيتها هذيك القيلوله الله الله اللي نضربها. La sieste تاع مور الظهر بالجمعة ما يعرفها غير اللي موالف فيها. Voilà، قلت لكم كي درتهم هكا كامل des boules، انا في المقله اني حطيت الزيت déjà راح يتسخن على نار قليله. الخفاف لازملوش النار تكون قوية باش ما يتحرقليش على برا ويقعد عجين لداخل، يعني النار متوسطه. استفتهم انا كامل هكا كيما راكم تشوفوا، ومن بعد بديت نجيب بالوحدة نكسر فيها هكا. يعني كاين اللي يعرفوا يرفدوا بيدهم ويكسلوها كيما تاع الناس زمان، وكاين اللي يديروها هكذا. انا ما نكذبش عليكم نحب ندير هاد الطريقة، يعني نعرف ندير الطريقة الاخرى، بصح نحب ندير هاد الطريقة باش تجيني مدورة، يعني سوا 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 سوا، وكي تتنفخ لي كامل à la fois. شوفوا يا البنات كيفاش جا يهبل، كيفاش تنفخ لي ولا شغل بالون لداخل. الله يبارك الله يبارك، ومفسوخ ما كاش كاع العجين هذاك اللي لداخل، même الالوان تاعو يعني هذاك اللون مثلو واحد الذهبي هذاك اللي الشباب يشهي شهي يا البنات. شوفوا الخفاف كاع نديروه كيما تاع زمان، وانا شخصيا كنت نديرو كيما تاع ماما اللي علمته لنا وجده et tout. بصح وشنو هاد الطريقة تاع البيض ما على باليش كيفاش جات في راسي، قسما بالله ما على بالي. قلت تزيه بالبيض باش يجيني منفخ ملاح، parce que حنايا اصلا البغرير تاعنا نديروا له زوج حبات بيض، donc قلت البغرير نديروا له البيض. الخفاف تاني ولا غير نسيه. Finalement خرجت لي تجربه ناجحة ناجحة يا البنات، نتمنى تجربوها. شوفوا كيفاش جا مفسوخ لداخل، même العجينة تاعو جات بزاف هايلة croustillant، تهبل تهبل يا البنات. نتمنى من قلبي انكم تجربوها. كما راكم تشوفوا شهيتكم في الجنة حبيبتي. هكذا استقهوينا به العشيه، صلينا العصر، ومن بعد هذه الصباح بابا كان جاب الماما الغرنوق، كانت غسلته هي، ربي يطول في عمرها ان شاء الله ويشفيها ليه. غسلته قطعته خلاته هكذا، غلاتو plutôt في الماء والملح، ومن بعد عاودت دارت له تشليله بالطبع، ومن بعد قطعته لي هكا des petits carreaux وخلاته. انا مع العشية هنا حطيت دوزنتو، درت له طوماطيش تاع الحب قشرتها مع الثوم، ميكسيتهم مليح، الملح، فلفل الكحل، الفلفل الكحل، فلفل العكري، الكمون وراس الحانوت. زدت له مغرف طوماطيش تاع الباطا والحشيش مقطفه، ومن بعد في الاخر زدت له لمسه تاع الدرسه الحارة باش يجيني شوية حار. ومن بعد دفقت له الماء وخليته يغلي. كي تعقدت لي هاد المرقه رشيت عليها شوية حشيشه مقطفه وطفيت عليها وقدمتها على طاولة العشاء، رافقتها مع البطاطا مقلية. وهنا كنت قسمته على زوج، نص درت له شوية ملح وحطيته في المقلايه يتقلى، ونص درتو مشرمل كيما راكم تشوفوا فيه، رافقته مع الشلاضه والكازوز bien sûr وال jus. وهكذا شهيتكم في الجنة حبيباتي. واش نقول لكم، la vidéo تاع اليوم كان بزاف متعب بالنسبة ليا، شقيت فيه بزاف، عييت عييت ولا غير عييت بالبزاف. المهم نتمنى يكون نال اعجابكم، وربي يلاقينا في الخير ان شاء الله. وغدوه ان شاء الله عندي فيديو تحفيزي ليكم مع ال ménage تاع الكوزينة ومشترياتي اللي كانت حاجة خفيفة لهذا العام par rapport للعام اللي فات. المهم حبيت نشاركها معكم حبيباتي ونعطيكم شوية افكار ونشاركوا فيها ان شاء الله. هذا هو la vidéo تاعي تاع اليوم حبيباتي، j'espère يكون عجبكم، كنت خفيفة عليكم. نحبكم وتهلاو لي في رواحتكم. سلام.